Bonjour chers infirmiers et infirmières, bienvenue dans votre chaîne des études paramédicales. Alors la vidéo ديال اليوم ان شاء الله غادي تكون على جميع التخصصات التمريضية في المغرب مع المدة ديال التكوين ديالها. نبداو بالهلال الاحمر، ال croissant rouge، ما كاينش اللي ما كيعرفوش. المدة ديال التكوين ديالو هي 6 شهور، كيبدا من niveau quatrième حتى niveau sixième، ممكن ديرو حتى ب niveau bac. بالنسبة للشهر، شحال كيخلصوا في الشهر؟ كيبداو من 250 درهم حتى 300 درهم. كيدوزو les stages ديالكم عادي في les hôpitaux. كندوزو للتخصص الثاني اللي هو aide-soignante، مساعدة ممرض. المدة ديال التكوين ديالو هي عام، كتقراوها من niveau quatrième حتى niveau sixième، ممكن تقراو حتى ب niveau bac. بالنسبة للتخصص الثالث اللي هو aide pharmacien، مساعد صيدلي. المدة ديال التكوين ديالو هي 3 شهور. niveau باش كتقراوها من niveau quatrième، niveau sixième، niveau bac. بالنسبة لل assistante médicale كتقراوها من niveau quatrième، sixième، niveau bac، والمدة ديال التكوين ديالو هي 3 شهور. بالنسبة لل délégué médical، délégué médical المدة ديال la formation ديالو هي 3 mois، كتقراوه ب niveau bac. ال délégué médical شنو الخدمة ديالو؟ ال délégué médical كيخدموا مع شركات. الخدمة ديالو هي يبقى يتنقل، تكون عنده الطوموبيل ديالو، ولا بعض الشركات كيعطوك طوموبيل باش تنقل. كتمشي les cliniques ولا les hôpitaux ولا كتمشي les cabinets، كتقترح على les médecins شي médicament ولا شي حاجة وكتشوف. زعما الخدمة ديالو كتكون 50%، 50% santé، 50% commercial. كتبغي تكون كت communiquer مزيان ويكون عندك الاقناع، تقدر تقنع باش تبيع le produit ديالك. مهم ندوزو للتكوين السادس اللي هو infirmière auxiliaire. infirmière auxiliaire المدة ديال التكوين ديالو هي عامين، كتقدروا تقراوها ب niveau bac. بالنسبة les stages، كتبداو les stages ديالكم من S2، S2 اللي هو deuxième semestre، اللي هي الدورة الثانيه. العام الاول، كل عام فيه جوج دورات، كاينه الدورة الاولى وكاينه الدورة الثانيه. الدورة الاولى سميتها S1 والدوره الثانية سميتها S2. العام الثاني فيه حتى هو جوج دورات، الدورة الثالثة كتسمى S3 والدوره الرابعة كتسمى S4، هكاك حتى كتكملوا la période ديالكم. بالنسبة ل infirmière auxiliaire قلنا كتبدا مده ديال القراية ديالها هي 2 ans، كيبداو فيها les stages من S2، كتقرا ب niveau bac. كندوزو ل infirmière polyvalente اللي كتقرا بالباك. ضروري خص يكون عندك الباك في اي شعبه كيف ما بغات تكون، هي ما تكونش في اي شعبه كيف ما بغات تكون. المدة ديال التكوين ديالها هي 3 سنين، كيبداو les stages من ال S2 اللي هي الدورة الثانية ديال العام الاول. بالنسبة للتخصص الموالي اللي هو sage-femme، sage-femme ضروري خاص يكون عندك الباك، و الا كنتي كتقرا في ال privé ما كتهمش النقطه، ماشي مشكل. عندنا المدة ديال التكوين ديالو هي 3 سنين. كندوزو ل anesthésie اللي هو ممرض في التخدير والانعاش. المدة ديال التكوين ديالو اللي هي 3 سنين، كيتقرا بالباك. هاد الشعبة، هادي التخصص ديال التخدير والانعاش ما كيقراو به غير اللي عندهم bac SVT، اللي عندهم bac sciences، ما كيقروش فيه économie وما كيقروش فيه باك اداب. المدة ديال التكوين ديالو كنا 3 سنين. بالنسبة للتخصص الموالي عندنا technicien ambulancier اللي هو بالنسبة ل technicien ambulancier ضروري خاص يكون عندك ال permis، permis خاص يكون عندك قديم بعامين. كدوزو واحد ال concours حيت كيتقرا technicien ambulancier كيتقرا غير في الدوله. بالنسبة لل niveau خاص يكون عندك الباك. Technicien ambulancier باش تقبلو. دغيا ودوزو ال concours ديالكم، من الاحسن يكون عندكم شعبه واحدة من هاد الشعب اللي من التخصصات اللي ذكرنا، تكون عندكم وحده فيهم، يا اما الهلال الاحمر ولا aide-soignant ولا اللي كان في هاد الشعب هادو، يكون عندكم شي قارين فيه واحد 3 mois ولا على حسب التخصص، ولا قاريين 6 mois، هاديك الساعة غادي تقبلوا في ال concours، غتكون عندكم واحد الميزة زائده. بالنسبة لل technicien kinésithérapie، kinésithérapeute هي هذيك technicien في الترويض الطبي، الشبه الطبي. عندنا كيتقرا بالباك، خص تكون عندك ال bac، pardon. المدة ديال التكوين ديالو هي 3 سنين. كندوزو ل technicien ديال الراديو، اللي هما تيكونوا غير في خصيصا des infirmiers، خصيصا خدامين في الراديو. كيكون المدة ديال التكوين ديالو اللي هي 3 سنين. ال niveau اللي تيكون عندكم خص تكونوا واخدين الباك، تكونوا شادين الباك ديالكم. بالنسبة للمساعدة الاجتماعيه، المدة ديال التكوين ديالها هي 3 شهور. ال niveau اللي باش تقراو به كيكون niveau quatrième، sixième، حتى ال niveau bac تا هما ممكن يقراو به. بالنسبة للمساعدة الاجتماعيه، تقدروا تخدموا في مع العجزة في ديور المسنين، تقدروا تعاونوا الناس الكبار، تقدروا تخدموا حتى في جمعيات اللي كيكونوا عندهم صلة بهادشي. هادو هما التخصصات اللي كاينين، ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو، وما تنساوش partage عفاكم، بارطاجيو مع les amis ديالكم، les amis de classe و المحيط ديالكم، اي واحد كتعرفوه بغا وعنده الشغف باش يدخل للتخصص. ما تنساوش تصيفطوا لي هذا الفيديو هذا، وكنشكركم بزاف بزاف. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش تخليو لي les commentaires ديالكم باش نعرف الاسئلة ديالكم وتعطوني افكار ديال الفيديوهات الجايين شنو بغيتو يكون فيهم.